تعالوا النهاردة نشوف طريقة عمل الشنطة الصغيرة الجميلة دي. هشتغل بخيط مكرمية قطن فتلة تخينة شوية. هنحتاج تقريبا 350 جرام وإبرة 4 ملي. نعمل عقدة البداية و31 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل غرز حشو على حلقات ظهر السلسلة زي ما اتعودنا. يعني 30 غرزة حشو سلسلة، واشتغل السطر التاني. أشتغل أول 3 غرز حشو في الحلقتين، وبعدين 7 سلسلة. وادخل بالإبرة في الحلقة الأمامية لغرزة الحشو والحلقة الجانبية لغرزة الحشو، واعمل سحب. وبعدين اشتغل 6 حشو في الحلقتين. واعمل حلقة تانية بنفس الطريقة، بين كل حلقة والتانية 6 حشو. بعد ما نكون عملنا 5 حلقات بنعمل حشو في آخر 3 غرز في السطر زي البداية. سلسلة وبنشتغل السطر التالت من 30 غرزة حشو، بس الحلقات بتكون لقدام بالشكل ده. الغرزتين اللي بيكونوا ورا الحلقة بنشتغلهم في الحلقة الخلفية. غير كده كله حشو في الحلقتين.
وبنكرر السطر التاني والتالت لحد ما نكمل القطعة من 53 سطر أو ارتفاع 34 سنتي. دلوقتي جه دور الجزء المفضل عندي، بنستخدم إبرة مقاس 12 لو متوفرة، ونبدأ نضفر الحلقات بالشكل ده. أو نضفر الحلقات بإيدينا. ودلوقتي هنشوف ازاي نعمل السطر الأخير ونقفل الحلقات دي. هنشتغل غرز حشو، بس بنشبك السلاسل معاهم عشان نقفل الحلقات.
فيبدأ السطر ب2 حشو، ومع الغرزة التالتة أدخل بالإبرة في السلسلة الوسطانية، لأن السلاسل كانت 7، يعني السلسلة الرابعة، وبعدين 6 حشو. ومع الغرزة السادسة هشبك الحلقة التانية. بشبك من قلب السلسلة الوسطانية مش من قلب الحلقة. بعد ما خلصت اشتغلت دورة كاملة بغرزة السحب حوالين القطع بالكامل، ودي خطوة اختيارية بس بتظبط الشكل. بعد كده بقطع الخيط وانهي الشغل. للجنبين اشتغلت بعرض 6 غرز حشو وارتفاع 14 سطر. قطعتين، ولاني هثبتهم بغرزة السحب سبت الخيط موصول، واستخدمت دبابيس عشان احدد مكانهم مظبوط. وبربطهم بغرزة السحب، نقدر نخيطهم لو حبينا. وده هيكون شكله جديد ومميز وشيك قوي. لو عجبكم الفيديو ادعموه بلايك، واستنوني في فيديو جديد.